اليوم جبت لكم كيستيون دي ميسر عليه كلام نتاع جماعة الباك خدتهم في المات اللي هو كيفاش نبينو فونكسيون كومبوزي كونتينيو سير ان انترفال. pour montrer que f rangé est contenu sur l'intervalle شنو يلزم يتوفر. alors f rangé كيما ناخد الفونكسيون هذيا ليماج نتاع x بالفونكسيون g هي g دي x سميناها y، والإيماج نتاع y بالفونكسيون f هي f دي y سميتها z. alors كيفاش نتعدو من x للz نعملو f رون g دي x اللي هي تساوي f de g دي x. g دي x تعطينا y و f دي y تعطينا z. باش نبين الفونكسيون f رون g كونتيني يلزم الفونكسيون g هذه تكون كونتيني في الانترفال i. الشرط الأولاني. والشرط الثاني يلزم ال f تكون كونتيني في الانترفال g. منين منطلقة هي j منطلقة من i فيلزمها تكون كونتيني في ال i، وال f منطلقة من g فيلزمها تكون كونتيني في ال g، ويلزم g de i انكلي في ال g. g de i انكلي في ال g فتولي f رونجي كلها كونتيني في ال i هذا الأولاني. دونك ناخذ اكزومبل cosinus x sur x moins 1. est-ce que c'est une fonction composée؟ نلاحظوا اللي هي متكونة من x sur x moins 1 سميتو g دي x وفونكسيون واحدة أخرى عند x cos x. دونك هذا الوسطاني هو g دي x وهذايا f دي x هي cos x. فكي نعمل f رون g دي x تعطينا f de g دي x يعني f de x sur x moins 1 يعني كوسينيس x sur x moins 1. دونك كيفاه باش نبينو الفونكسيون هذيا كونتيني في انترفال i؟ alors الانترفال i هو الانترفال نتاع الفونكسيون الأولانية اللي هي g. دونك g هذيا نشوفولها فين ديفيني. دونك أول حاجة دونك الشرط الأولاني لازم g تكون كونتيني سير i يعني في الدومين ديفينيسيون نتاعها. عندنا حنا g دي x إيكال à x sur x moins 1, le domaine de définition de g égale r privé de a. Il faut que le مقام هنا différent de 0. معناها x moins 1 لازم تكون différent de 0 وبالتالي r نحو منها. هذا الانترفال i نتاعنا. دونك طلعنا الانترفال i. est-ce que الفونكسيون g continue في الانترفال i؟ اللي continue علاش؟ على خاطرها فونكسيون rationnelle. La fonction rationnelle ديما continue في الدومين définition نتاعها. donc g continue sur l'intervalle i car g est une fonction rationnelle. هذا الشرط الأولاني. الشرط الثاني الفونكسيون f دي x هي كوسينوس x. شنو الدومين ديفينيسيون نتاعها؟ g اللي هو توتير f دي x إيكال كوسينوس x. الدومين ديفينيسيون نتاع f هو g. اسكو الفونكسيون كوسينوس x كونتيني في الانترفال g اللي هو يساوي توتير؟ وي. علاش؟ على خاطر f est une fonction circulaire. donc f continue sur j اللي هو يساوي r car f est une fonction circulaire. donc الشرط الأولاني تحقق هو إنه j continue في ال i. الشرط الثاني هو إنه r اللي continue في ال r اللي هو j. الانترفال r نحو منها موازا g de i يعني g نتاع الانترفال i اللي هو g نتاع الانترفال r privé de a. g نتاع الانترفال r privé de a هو g نتاع الانترفال moins l'infini 1 union 1 plus l'infini.
باش نعملو ليماج نتاع لي دوز انترفال هاذوما. ليماج نتاع الانترفال موال انفيني 1. الفونكسيون جي دي اكس نتاعنا هي اكس سور اكس موان 1. هذه فونكسيون جي. لازم نشوفوها اسكو لي كرواسونت ولا ديكرواسونت. فكي نعملو الديريفي نتاعها جي بريم دي اكس هذه سو لا فورم اف سور جي تعطينا من لوطا اكس موان 1 au carré. Dérivé de x 1 fois x moins 1 تبقى x moins 1 moins dérivé نتاع x moins 1 1 fois x تبقى لنا x. فتولي g prime de x و x نحا moins 1 sur x moins 1 au carré اللي نيجاتيف وبالتالي g نتاعنا décroissante. دونك كي تبدا g décroissante l'image نتاع الانترفال موال انفيني 1 يتقلبوا لي بور تولي est égal à l'intervalle puisque là n'est pas défini. donc la limite نتاع g نتاعنا في ال 1 موان وهنا limite نتاع g في الموال انفيني union limite نتاع g في البلوس لانفيني تولي هي الاولى خاطر الفونكسيون نتاعنا ديكرواسونت. limite نتاع g في البلوس لانفيني و ليميت نتاع جي في الان بلوس. دونك كي نعملو ليميت شنو باش تعطينا؟ دونك الليميت نتاع جي دي اكس في الان موان هذه جي دي اكس نتاعنا 1 سور 0 موان تعطينا موان لانفيني. ليميت دو جي في الموان لانفيني بولينوم على بولينوم تعطينا 1. Union, limite de g fait plus l'infini 1. Limite de g fait 1 plus, chacun a l'autre 0 plus, 1 sur 0 plus l'infini. Donc, avec l'intervalle g de i, est-ce qu'elle est inclus dans l'intervalle g? L'intervalle g ou r, l'autre est inclus dans r. Donc, ثلاثة شروط تحققوا وبالتالي نخرج بنتيجة الفونكسيون جي متاعنا كونتيني في الانترفال اي اللي هو r moins 1. donc conclusion g f rangé continue sur l'intervalle i الأولاني اللي هو r privé de 1. دونك هذوما ثلاثة شروط لازمهم يتوفروا. لازم الجي تكون كونتيني في الاي، الاف تكون كونتيني في الجي، ولازم جي دو اي انكلي دون جي. فتولي اف اون جي اي كونتيني في الاي. فوالا ان شاء الله يفيدكم الفيديو هذا.